تنبيه هام: كل اللي هتشوفه في الفيديو ده للتعليم بس، علشان تتعلم تحمي نفسك والأنظمة اللي بتشتغل عليها. كل حاجة هنا معمولة في بيئة آمنة وتجريبية، ومش مسموح تستخدم المعلومات دي في أي حاجة تضر غيرك أو تخالف القانون. في الفيديو ده هنجهز المعمل اللي هو بيئة العمل اللي احنا هنشتغل عليها وهنجرب عليها. فانت هتحتاج للكالي لينكس، وده اللي عليه التولز اللي احنا هنشتغل عليها، وسيرفر اللي هو الهدف بتاعنا. فانت قدامك سيناريو من اتنين: اما انك هتستخدم الهايبر في وتنزل عليه 2 ماشين، واحدة كالي لينكس والتانية سيرفر، وهسيب لكم رابط اسفل الفيديو تحملوا منه ال2 ماشين دول، بس ده طبعا بيبقى تقيل على الجهاز عندك. تعالوا نبدأ ننفذ الخطوة الاولى. اول حاجة عشان اضيف الهايبر في للويندوز، لان الهايبر في مش هتلاقيه ظاهر عندك اصلا، دي فيتشر موجودة في الويندوز، لازم تعمل لها اضافة او تخليها تظهر عندك، لازم تضيفها للويندوز. فهتروح من ستارت وهتكتب فيتشرز وهتختار تيرن ويندوز، وهنا بعلم على التشيك مارك بتاع الهايبر في، انا طبعا معلم عليها قبل كده يعني، وهتضغط على اوكي وهتلاقي الجهاز عمل ريستارت. وبعدين لما تضغط على ستارت هتلاقي الهايبر في ظهر معاك. عشان اضيف الكالي لينكس هفتحه وهضغط كليكين هنا، هلاقيه اتضاف بالشكل ده. بالنسبة للماشين التانية، ده ملف السيرفر، لو فتحناه هنلاقي فيه جواه فيرتشوال ماشين، هنضيفها من خلال الهايبر في. هضغط كليك يمين وهختار نيو فيرتشوال ماشين، وبعدين من الاختيار ده هختار السيرفر بتاعي او الماشين بتاعتي. بس كده والاتنين اتضافوا معايا. لازم هنا في الهايبر في بضغط كليك يمين على الكالي وبختار سيتنج، وبعدين في النتورك بختار ديفولت سويتش عشان يشوف الشبكة والإنترنت، وكذلك السيرفر. ده بالنسبة للسيناريو الأولاني. بالنسبة للسيناريو التاني، السيناريو التاني بيبقى أخف، بستخدم برضو الهايبر في وبنزل عليه بس ماشين واحدة اللي هي الكالي لينكس، والسيرفر ده بستخدمه من خلال موقع على الإنترنت. ده الموقع بلاقي فيه ماشينز هنا اهو، بقدر ان انا اختار اي ماشين من دول واخد الاي بي بتاعها واجرب عليها، وتعتبر هي الهدف بتاعي وهي السيرفر بتاعي اللي انا بجرب عليه. ده الاي بي بتاع الماشين، مجرد ما بضغط عليه كليك بيتعمل له كوبي. هسيب لكم رابط الموقع ده اسفل الفيديو. اول حاجة هنضيف الكالي لينكس للهايبر في، ده الكالي لينكس اهو، هسيب لكم برضو رابط اسفل الفيديو تحملوه منه. بدوس كليكين هنا اهو بلاقيه على طول اتضاف عندي. ودلوقتي هندخل على الموقع عشان نختار سيرفر او ماشين من دول نستخدمها. لو حبيت استخدم الماشين دي وهروح للكالي لينكس، اليوزر والباسورد هنا هو كالي، اي يوزر واي باسورد بيبقى كالي. وجيت على الكالي لينكس وعملت بنج عليها، هلاقيها مش بتعمل بنج معايا. ليه بقى؟ لان انا لازم ادخل في بي ان عشان اقدر اعمل بنج عليها واشوفها. فبروح للموقع وبضغط على connect to HTTP open VPN وبضغط على داونلود، هلاقي في ملف اتحمل معايا. هو ده الملف. لازم الملف ما يكونش فيه اي مسافات او اقواس، فانا هخليه لاب اندرسكور 1. هعمل كوبي للفايل ده وهدخل على هوم هنا وهعمل له بيست، ولازم اعمل له بيست في الهوم هنا عشان يظهر معايا. وبعدين هدخل على التيرمينال. لو حبيت دلوقتي اشوف الفايل ده، لو كتبت ls هلاقيه بيظهر لي الملفات الموجودة في الهوم، وهو ده الملف اهو. هعمل كوبي للملف. دلوقتي عايز اعمل له رن عشان خاطر افتح الفي بي ان، فهكتب سودو دي معناها ان انا برن از ادمنستريتور، وهكتب اوبن في بي ان وهعمل بيست للملف.
وهنتظر شوية لغاية ما يخلص. امتى اعرف ان هو خلص او يعني الجهاز بتاعي خلاص دخل VPN؟ بلاقي في المكان ده اتكتب الاي بي الجديد بتاعي، بيبقى اوله 10 وبيتكتب لي هنا completed برضو. دلوقتي لو عملت بينج على السيرفر او الماشين يعني هلاقيها بتبنج معايا.